دي كده يا جماعة بوصلة تانية برضو هنتعلم ازاي نعمل فيها تراك. هتجيب سلك رفيع وليكن ده كده. طبعا في اسلاك بتتباع جاهزة في السوق، اسلاك نحاس مخصوصة للتراكات ديت، لكن انا بحاول اعلمك على الحاجة اللي ممكن تبقى موجودة عندك في اوضة الصيانة بدل ما نشتري حاجات غالية. يعني كان علينا احنا بنستخدم حاجات غالية بحيث ايه بتريحنا في الشغل. يعني انت هتجيب حتة سلكة كده هتجهزها كده، وهتختار نقطتين زي ما انا بقول لك. برضو النقطه اللي انت هتلحمها هتدي لها نقطه ازير كده، والنقطه التانيه هتدي لها نقطه ازير. يبقى انت كده جهزت النقطتين، وتنزل بالسلك على النقطه وتنزل فوقها بالكاويه، ترفع الكاويه في ثواني مسكتها. برضو السلك على امتداده كده، وتقوم جاي نازل بالكاويه. ميزه ان انت بتحط الزير في البورده ان انت بتريح نفسك في اللحامات وبتريح البورده. بعد كده نيجي نقص السلك كده سلك رفيعه، عشان هنا التراكات رفيعه اصلا، يعني كله شغال بالمايكرو امبير هنا في البورده دي كده. فانا عايز برضو اوريك شكل التراك كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو كده. فين ان شاء الله اللحام جميل، فعشان كده مش باين اهو عند ضفر اهو كده اهو. تمام، شغل خواجه حبايبي. كان معاكم عصام مندور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.